الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. بارك الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم
الحساب. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. يا قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. صدق الله العظيم.